أي حد عاشق للقطط طبيعي إن هو يكون لعب ستري، لعبة بتلعب فيها بقط تايه في عالم مستقبلي مظلم. اللعبة دي عبارة عن رحلة في عالم مستوحى من واحدة من أغرب المدن اللي عرفها التاريخ، وهي مدينة كولون المصورة في هونج كونج. خلينا نحلل مع بعض الأمارة اللي في اللعبة ونتعرف على القصة الحقيقية وإزاي أثرت على تصميم العالم اللي إحنا شفناه. قبل ما ندخل في اللعبة خلينا نرجع شوية ونتكلم عن مدينة كولون المصورة. المدينة دي زي ما تقول كانت هي النسخة الواقعية من فيلم إبراهيم الأبيض. تخيل معايا كده ناس عايشة فوق بعض، مفيش متر مربع مش مستغل، والشرطة مش موجودة. بدأ تاريخها كقلعة وبعد كده بقت مجمع سكني كبير، بس مع مرور الوقت فقدت الحكومة سيطرتها عليها، وده اللي خلاها تتحول لمدينة عشوائية مليانة بالسكان. تخيل كده 33 ألف شخص عاشوا في مساحة صغيرة جدا، حوالي 26 ألف متر بس. يعني كل واحد عايش في مساحة متر و27 سنتي. العمارة هناك كانت زي لعبة تترس، عبارة عن عالم حضاري معقد شبه المتاهة. المباني فوق بعضها من غير تخطيط، والشوارع عبارة عن ممرات ضيقة بالكاد بيخش لها الضوء. وبسبب الفوضى والعشوائية المكان اتملى بالمخدرات والجرايم والعصابات والبلطجية، ومن هنا اللعبة استوحت تصميمها للعالم المظلم والمزدحم في ستراي. لما تلعب ستراي وتبتدي ان انت تتمشى في الحواري الضيقة وتشوف المباني اللي فوق بعضها والاسلاك اللي ملياها، هتحس ان انت رجعت للمساكن العشوائية دي تاني، زي ما كولون كانت مليانة طوابق فوق بعضها من غير اي نظام واضح. لعبة ستراي قدمت نفس العمارات، خصوصا في الجزء السفلي من المدينة. العمارة هناك ما كانتش بس وظيفية، بس هي كمان كانت بتحكي عن الحياة بتاعت السكان بتاعتها. لو ركزنا على الخامات بقى والتفاصيل فهنلاقي إن اللعبة استخدمت خامات زي الجدران المتهالكة، الإضاءات النيون اللي بتضيء الطرق الضيقة، واللافتات اللي متعلقة بشكل عشوائي، وده كله مستوحى من طابع كولون المميز. وبرضه في ستري زي كولون كنت بتحس إن كل متر مربع مستغل، سواء بمساحات سكنية أو صناعية أو حتى أماكن عشان تعرف إن أنت تهرب وتتخفى فيها. العمارة في ستري بتثبت إن الفوضى ممكن تكون منظمة، وإن الأماكن الضيقة ممكن تفتح مجالات إبداعية للعيش فيها والتنقل. لو شفت أول شابتر من ذا سلامز هتحس إن المدينة نفسها مش مجرد مدينة مدمرة، بس هي عمارة ديستوبية بشكل واضح. العمارة الديستوبية هي نوع من العمارة بيتم تصويره في الأفلام والألعاب، بيتميز بفكرة المباني القديمة المتهالكة ووجود تكنولوجيا متطورة في العالم المتقدم ده بيخلق عالم مليء بالتوتر والكآبة والصراع ما بين الماضي والمستقبل. في ستري العمارة بتعكس الحالة دي بشكل واضح، المدينة مليانة بفوضى لكن كمان بتظهر فيها تأثيرات من تكنولوجيا متطورة كان البشر في يوم من الأيام بيستخدموها. المساحات الضيقة والشوارع المغلقة في اللعبة بتعكس فكرة القمع والسيطرة. المكان كله مش مأهول بالبشر، بس الروبوتات بتمثل محاولات للبقاء في العالم المأساوي ده. وده بيخلي العمارة مش بس مكان، لكن كمان بيئة بتعبر عن الأفكار والمعاني العميقة اللي موجودة في اللعبة. والعمارة الدستورية ما كانتش جزء بس من التوجه الفني، بس هي كانت جزء من الهوية العامة للمدينة عشان بتعكس فكرة نهاية العالم السوداوية والكئيبة. وكل تفصيلة فيها من جدران متهدمة وأسطح مهجورة كانت بتضيف للجو العام اللي موجود. في ستري هنلاحظ عنصر معماري مهم وهو الأسقف الفرنسية، ودي واحدة من تقنيات العمارة المعاصرة اللي ابتدت إنها يتم استخدامها في الفترة الأخيرة عشان تعوض من نقص ضوء أشعة الشمس جوه اللعبة. ودي بتكون عبارة عن PVC، صورة بتكون منورة بتتعلق في السقف بحيث تديلك وهم إن السقف مفتوح للسماء، وممكن تحط أي صورة تعجبك. وهي اللي موجودة في مول ابن بطوطة اللي في دبي، واللي بيتميز بأسقف فريدة متصممة بحيث إنها تكون زي السماء المضيئة. زي ما كانوا بيقولوا لو أنت دخلتها بالليل هتحس نفسك إن أنت في النهار عادي جدا. إزاي الأسقف الفرنسية استخدموها في ستري؟ في اللعبة المدينة مليانة بمباني سكنية متراكمة فوق بعضها بشكل كثيف، ومحاطة بقبة مقفولة تماما ومعزولة تماما. عشان كده حاولوا إن هم يعوضوا ضوء الشمس باستخدام الأسقف الفرنسية، اللي هي كانت غالبا في السقف زي مهمة السكن اللي هم كانوا حاطينها فوق بحيث إنها تدي إضاءة. وبرضه في مهمة السجن، ولما احنا كنا بنحاول إن احنا نهرب منه لو بصينا فوق كنا هنلاقي
الحاجات دي برضه موجودة. الفكرة هنا ما كانتش بس إضاءة المكان، بس هو كمان كان في تفاعل ما بين الضوء والظل، وده اللي بيضيف بُعد جمالي للمدينة. في Stray برضه هتلاقي الأسطح دي مش بس وظيفية، بس هي كمان بتضيف للتوجه الفني الضبابي والمظلم للمدينة، وكأنها محاولة من البشر علشان تقدر إنها تعوّض النور اللي مش بيوصل لهم في العالم المتهدم. الأسقف الفرنسية في السري ما كانتش بس بتعوض نقص الضوء الطبيعي، بس هو كمان كانت بتضيف لمسة جمالية بتساعد في خلق التباين اللي ما بين الضلمة والنور جوه المدينة. العمارة كمان ما كانتش بس جرافيك حلو لعالم اللعبة وخلاص، بل بالعكس هي كانت جزء أساسي من تجربة اللعبة. وانت بتلعب ستري أكيد كنت قاعد بتتنقل فوق المواسير والجسور الصغيرة وإن انت تقعد تتنطط ما بين المباني، ودي حرفيًا نفس الفكرة اللي كانت موجودة في كولون. تخيل القطة كانت قاعدة بتجري وسط الحواري الضيقة وبتجري يمين الزوركس وعمالة تتنطط زي أحمد عز وهو بيجري من الأشرار في الشبح. زي ما كانت القطة بتتنقل فوق المواسير والتكييفات، التصميم ده استوحى من حياة الناس اللي كانت موجودة في كولون، اللي كانوا مضطرين إن هم يستخدموا كل مساحة متاحة علشان يعرفوا يتنقلوا ويعيشوا. وفي نفس الوقت اللعبة استخدمت العمارة عشان تحكي قصة المدينة دي، زي ما كولون كانت بتروي قصتها من خلال المباني اللي فوق بعضها والأسلاك اللي بتربط كل حاجة ببعض. دلوقتي ندخل على حتة حلوة وهي إزاي المدينة في ستراي كانت مقسومة طبقات زي كأنها مسلسل تركي فيه غلابة وأغنياء. أول مهمات اللعبة بتكون في ذا سلامز أو الأحياء الشعبية، ودي بتكون طبقة الغلابة اللي في اللعبة عايشين في أماكن ضيقة ومتهالكة. إيه ده ثانية دول بياكلوا إندومي بالرمات ولا إيه؟ تاني جزء في اللعبة وهو الميد تاون أو الطبقة الوسطى، وهنا كنا بنلاقي الروبوتات اللي عايشين بقى على قد حالهم شوية ومحترمين شوية واخدين شقة إسكان اجتماعي على قد الهاردوير بتاعهم حاجات كده، وفي ناس اللي هم اللي فوق فوق أو اللي هم the above، ودول الروبوتات اللي كانوا عايشين في قمة المدينة. في أماكن مفتوحة فيها شوية إضاءة صناعية تخلّيك تحس إن أنت في مراسي مش في مدينة مظلمة، بس برضه كان عندهم قلق وخوف إن اللي تحت ييجوا يبوّظوا عليهم حياتهم. والفكرة إن التقسيم ده ما كانش بس بيأثّر على شكل العمارة، بس هو كمان كان بيعكس البُعد الاجتماعي. برضه ما ننساش قرية النمل واللي هي فعليًا زي كإنّك دخلت برج سكني من غير أي أبواب أو شبابيك. القرية معمولة كأن كل دور فيها له استخدام معين، حاجة كده زي البيت الشعبي اللي العيلة كلها عايشة فيه. الدور الأرضي معمول للبقالة، الدور الأول لست جدتي، والدور اللي فوق لأخويا اللي لسه متجوز. القرية معتمدة بالكامل على الإضاءة الصناعية كأنك عايش في بدروم، بس عاملينه بشياكة. والمباني معمولة بحيث إنها تدّي إحساس إن أنت محبوس وكأنك في نظام قايم على البقاء فقط، حتى الروبوتات هناك مش بتتكلم كتير وكأنهم حتى خايفين من صوتهم. قرية النمل فعليًا بتمثل شكل الحياة اللي ما لهاش هدف غير الاستمرار، زي النمل اللي بيحاول إن هو يعيش وياكل سكر بس. الفكرة إن التقسيم ده مش بس بيأثر على شكل العمارة، بس هو كمان بيعكس البعد الاجتماعي. ومن حيث التصميم الداخلي لكل الأماكن دي، فأولا العشوائيات في اللعبة عاملة زي البيوت القديمة اللي حوائطها اتشققت وعفى عليها الزمن. العفش بسيط جدا كأنك داخل أوضة مفروشة لسه بمراتب الإسفنج، كلها حاجات قديمة ومتهالكة بس عملية. والإضاءة عبارة عن لمبات نيون باهتة وكأنها لسه طالعة من بطارية خربانة، والتهوية تقريبا مش موجودة. لو كنت روبوت أكيد مش هتبقى محتاجها، بس أكيد كانوا بيحسوا بحرارة زي اللي احنا بنحس بيها في ميكروباص في يوم حر طبعا. ونيجي بقى لوسط البلد، المنطقة اللي معمولة بذوق بس دايما فيها شوية لمسات من الفوضى. عجبني جدا تصميم شقة كليمنتاين، تقسيمة المكان باعتباره إن هو مساحة صغيرة ما كملتش ال90 متر، عبارة عن مطبخ حمام غرفة معيشة وأوضة نوم مع مكتب صغير، خلت المكان بسيط وهادي. العفش عبارة عن مكاتب وكراسي بألوان مريحة، خصوصا لو انت طلعت فوق واتكيت جنب الشباك وقعدت تتأمل في الديكورات والألوان.
الإضاءة عبارة عن أنظمة إضاءة حديثة بس فيها شوية من لمسات النيون اللي بيفكرنا بمطاعم الكشري اللي بتحاول إنها تكون فاخرة شوية. الأماكن العامة في وسط البلد بتلاقي أماكن واسعة شويتين عن العشوائيات، وكأنهم ما بيقولوا لك إن إحنا فوق شوية بس مش قوي يعني. أما بقى الطبقة الراقية دول كأنهم عايشين في فيلات التجمع بس بفكرة مستقبلية أكتر. العفش أراقة وبسيط جدا، حاجة كده طالعة من أيكا. الإضاءة إضاءات سقفية متطورة واخدة الطابع الصناعي شوية. لو قالوا لك إن هما بيستخدموا طاقة الشمس الصناعية هتصدقهم عادي. الألوان عبارة عن ألوان هادية بتدي لك إحساس بالرقي، حتى الروبوتات هناك ممكن تسمعهم بيقولوا إن الهدوء النفسي مهم للحياة. في النهاية لعبة ستري مش بس مغامرة مسلية، بس هي كمان كانت رحلة معمارية، والمكان اللي العمارة فيه بتحكي عن البقاء والصراع والإبداع. اللعبة بتفكرنا إن العمارة مش بس حيطان وأسقف، بس هي قصص وحياة ومشاعر. لو عجبكم الفيديو وحابين إن احنا نحلل ألعاب تانية من الناحية المعمارية قولوا لي في الكومنتات. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واستنوا الفيديو الجاي على فكري زون.